متتبعي عقارات حد سوالم سيدي رحال، السلام عليكم. اليوم جبنا لكم واحد الشقة شوكية، جوج ديال الواجهات، مصلوحة مزيان، finition ممتازة، اللهم بارك. فيها ثلاثة ديال الغرف وصالون وجوج الحمامات ومطبخ مجهز. شقة رائعة ما شاء الله، ال top ديال الصلاح، اللهم بارك. عندنا في البداية ديال الشقة كنلقاو الصالون هو الأول، الصالون اللي هو هذا تبارك الله مساحة كبيرة اللهم بارك. والشقة مازال في المراحل الأخيرة من الإصلاح، مازال باقي شي retouches بساط، مثلا شي حاجة ديال les interrupteurs، شي حاجة ديال les spots، هادشي بسيط، و la femme de ménage دخل، هادشي اللي باقي. بالنسبة للصباغة تبارك الله ما شاء الله، الصباغة رائعة. بالنسبة للقبص مخدوم بشكل اللي هو رائع ما شاء الله. بالنسبة للباب ديال الفصيل، باب ديال تركيا، هاد ال meuble R+3 تجاري، عندنا فيه magasin وعندنا فيه ثلاثة ديال الشقق. مازال هاد ال meuble متوفر عندنا كامل. بالنسبة للناس اللي بغاو ال meuble كله فراه مازال حد الساعة متوفر، وجا في ال centre ديال مدينة حد سوالم. اللي بغى يدخل على ال meuble كامل صراحة راه مصلوح ومخدوم بواحد الشكل اللي راقي ما شاء الله. بالنسبة للشقق المساحات ديالهم 122 متر مربع، الفصالة رائعة، أقل ما يقال في حقها إنها رائعة صراحة، شقة دايزها الكلام. عندنا الحمام ديال الضياف اللي هو هذا، حمام كبير بالإمكان يدار ليه séparation ب l'inox، لحقاش l'espace ديال الحمام كبير ما شاء الله. بالنسبة لل sanitaire la marque راها معروفة في السوق، la marque ممتازة. عندنا المرآة تبارك الله، وعندنا ما شاء الله واحد المطبخ اللي صراحة رائع رائع جدا، مطبخ بواحد المساحة كبيرة حتى هو تبارك الله ما شاء الله. عندنا هنا جوج ديال البلايص، يقدر بنادم الا بغى يدير ثلاجات جوج، حيت كاين هاد الناس اللي كيطلبوا بحال هكا. وعندنا البلاصة ديال ماكينة ديال الصابون، وعندنا les étagères في البيض لتحت، عندنا الرخام باللون الاسود، وعندنا les étagères الفوق، عندنا الفرن ما شاء الله والفران، وعندنا la hotte. بالنسبة لل mélangeur ما شاء الله راه مازال ب l'emballage ديالو ما شاء الله، mélangeur اللي ما شاء الله رائع اللهم بارك. بالنسبة للزليج اللي في الحيط ديال الكوزينة صراحة زليج رائع اللهم بارك. بالنسبة les interrupteurs تبارك الله نوع جيد. بالنسبة للارضيه راه مخدومة مزيان، كنعتذر ما شديتش لكم على الارضية مزيان لحقاش مازال femme de ménage مازال ما دخلاتش، لحقاش باقيين شي شوية ديال الاصلاحات تيكملوا. وعندنا هنا البيت الاول، البيت الاول ال plafond ديالو مخدوم بواحد الشكل اللي ما شاء الله رائع اللهم بارك تبارك الله ما شاء الله. هذا بيت على شكل نقولوا صالون، بالنسبة لهذا كيتفرج بحال الشكل ديال الصالون ما شاء الله. وعندنا بيت نعاس اللي جاب واحد المساحة كبيرة. في الدخلة كنلقاو الحمام، والحمام عنده شرجم كيطلع على الشارع، يعني كيجيب التهويه والاضاءة ما شاء الله. بالنسبة لل plafond ديال بيت نعاس مخدوم بواحد الشكل اللي ما شاء الله رائع. وعندنا les placards صراحة لمسه رائعة، اول مرة كنشوفها في الشقق ديال مدينة حد سوالم. صراحة شقق يستاهلوا صراحة، الناس اللي بغاو صراحة يتبرعوا وياخذوا شقه ممتازة، او لا شي واحد بغى ال meuble كامل راه لحد الساعة مازال متوفر كامل. عندنا فيه. بالكون، اللهم بارك. وعندنا البيت الثالثة، البيت الثالثة اللي هي هذه، مساحة كبيرة، finition رائعة، عندنا فيها حتى هي balcon، و les balcons عندنا فيهم grillage ات ديال ال inox، وكاين واحد اللمسة اللي هي ما شاء الله رائعة. عندنا واحد الاختلاف ديال الالوان ديال البلاكارات ما بين كل بيت وبيت، بحال هكا ما يكونش التكرار، هكذا كيحس الانسان بانه صراحة كيحس بواحد التغير في الالوان ديال les placards. صراحة بلاكار صراحة رائعين، اللهم بارك، les étagères داكشي مخدوم على حقه وطريقه. بالنسبة للناس اللي بغاو يتواصلوا معنا على قبل هاد الشقة مرحبا بهم. الرقم ديالنا هو 07 66 78 30 12، وعندنا رقم اخر اللي هو 06 00 31 72 17، 0600 317 217. هكذا يكون سهل في الحفظ. الناس اللي بغاو يتواصلوا معنا الارقام اللي عطيناكم راه بجوج فيهم الواتساب. الى هنا اخواني نودعكم، ونتمنى نلقاكم ان شاء الله في عرض جديد ينال الرضا ديالكم، ونتلاقاكم ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. الى هنا اخواني، الله يعاونكم، الى اللقاء.